جوزوا عندنا في قناة بهية الجزيرية، شوفوا هاد les crêpes magnifiques بنة وشان، ils sont faciles à réaliser للقهوة تاع العصر ولا تاع الصباح كيف كيف. بصحتكم، une autre fois ان شاء الله dans une autre recette. ما تنساوش تابونيو، abonnez-vous، ديروا j'aime، كومونتيو، voilà، bye bye. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. اليوم نديرو les crêpes. اليوم نخدم les crêpes في قناتي، قناة بهية الجزيرية أم محمد. Je commence avec les œufs، bien sûr، 4 œufs. عندي la vanille، عندي الملح، عندي الزيت، هاد cuillère تاع الزيت، وعندي شوية la levure، وعندي الحليب، لتر تاع حليب. Je commence، ندير الحليب، لتر تاع حليب. عندي ربع حبات بيض في ال mixeur. بسم الله، بسم الله، توكل، بسم الله. زوج، ثلاثة. ما راكمش تشوفوا ال mixeur، معليش نرفع شوية la caméra باش تشوفوا ال mixeur. ها هو ال mixeur. الزيت تاعي، voilà، 4 cuillères، la vanille bien sûr، ما تنساوش الملح، ملح شوية ملح، le sucre bien sûr، voilà le sucre، دير 2 cuillères تاع السكر، وحده، زوج، voilà. دوكا je mélange كلش، je mélange، voilà. هنا voilà maintenant la farine. La farine pour 1 litre ندير 200 غرام، ندير بشوية، voilà، ندير نص 200 غرام de farine. نزيد l'autre moitié، voilà. La levure bien sûr، la levure عندي قص، شوفوا قص نص sachet هكذا. Voilà، ندير لي تفاح، voilà. Voilà، دوك نرجع لكم. Voilà الخليط تاعي، شوفوا شوفوا، voilà، نديرو في ال récipient هذا، نخلوه يرتاح ونطيبو les crêpes تاعو. شوفوا، نخلوه يرتاح، نغطوه، نغطيه، نخليه يرتاح ونرجع لكم. راني بديت نطيب، ندهن المقله تاعي، voilà، دهنا هكا المقله يالي، voilà، وندير voilà، شوفوا مغرف هكذا، voilà، ترفعوها هكذا pas facile que ça، شفتوه facile. Voilà، كي طيب نديرو لها la confiture ولا chocolat. Voilà، ونرجع. انا بديت ندير لهم شوكولا، نرجو انا بديت ندير la confiture ولا حبيتو شوكولا، تحبوا ديروا شوكولا، تحبوا ديروا. La confiture تاع ال fraise. Voilà، نغلق هكذا هكذا، نغلق من الفوق هكذا، ونعود ندير هكذا هكذا هكذا. تحبوا تصغروهم، تحبوا تعرضوهم، كيما حبيتو. Voilà، نحطو. Voilà، نكمل الكمية ونرجع. Voilà، mes crêpes sont prêtes à déguster, à être dégustées, hein. Voilà، نتمنى نتوما ثاني ديروهم وتنجحوا فيهم ان شاء الله. sont magnifiques مع فنجان قهوه، شهيتكم في الجنه. Voilà، شوية مقروط، ندير شوية مقروط هنا. Voilà، ندير شوية مقروط، حبيبات مقروط. نحب المقروط الصغير هذا، شفتوه المقروط الصغير انا خدمته، ما وريتكمش la recette. يعني la recette تاع مقروط normal، قطعوه الصغير. Voilà، ها هو مع فنجان القهوة هكذا. Voilà، تاكلوا بالصحة والهنا. Une autre fois ان شاء الله. Voilà، انا نشرب قهوة مع une crêpe مع ولادي، انتم تاني نوضوا ديروهم لولادكم. بصحتكم، bye bye.